سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة حبيت أصور معاكم البط كده وهو داخل على مرحلة التريش كده، واصور لكم الخلطة اللي انا عاملاها له النهارده عشان مقوي مناعته، وعلشان لو في بط عندكم كده عنده برد او بكح او قطع الاكل كده ما بياكلش، فنعمل له خلطة فاتح شهية وبتطهر معدة البط كده، ومضاد سموم قوي جدا جدا، خصوصا ان البط انا لسه ما غيرتلوش العلف تركيز 23% ل 21%، لسه ما بدأتش اغير له العلف. فحبيت اصور معاكم الفيديو ده واعمل معاكم خلطة جبارة وبتحافظ على الطيور وتحميهم كده من الفيروسات ومن البرد ومن الكحة. والبط اللي بتلاقيه بيعطس كده معاكي وما بياكلش وعنده اسهال، اي نوع من الاسهالات، فده مطهر معوي ومن البيت، ما خسرناش اي حاجه ولا اشترينا حاجه من بره. بسم الله ما شاء الله، وكلها زي ما اتعودنا وصفات طبيعيه ومن البيت، علشان نكبر البط بالوصفات الطبيعيه من غير اي ادويه ومن غير ما نصرف ولا جنيه، وكلها حاجات بسيطه وسهله ومن البيت. طبعا الوصفه انا حطها على الميه لاني بصور لوحدي ومش هعرف امسك التليفون واصور وانا بحطها كده في السقايه، وانا هقول لكم هي عباره عن بس انا حطيت لهم على الميه، واللي طلع منها حطيته على العلف علشان اعرفكم الخلطات اللي بنعملها بتخلي البط ياكل حتى لو هو منع الاكل وبتفتح نفسه. طبعا البط ده هو لسه كده، انا فتره الصبحيه لسه بحط له الاكل بتاع الصبحيه. وطبعا يا ريت يا ريت لو انت اول مره كده تشوفينا وتسمعينا، يشرفني انك تشتركي معايا كده في القناه وتفعلي زر الجرس كده علشان كل ما انزل فيديو كده يوصلك. ويا ريت يا ريت تدعمونا باللايك، طبعا فضلا وليس امرا، علشان نفضل مستمرين ونصور معاكم كده تربيه الطيور بكل مراحلها، واعمل لكم الخلطات اللي انا بعملها في البيت وما فيهاش اي فكره وكلها حاجات بسيطه وسهله. طبعا انا الخلطه اللي انا هعملها له دي هعملها له مرتين 2 في الاسبوع، وهي لو كل اسبوع عملناها له مرتين من بدايه البط ما يوصل كده 10 ايام معاك تبداي تعمليها له. وللبط الكبير انا خدت نصها للبط الكبير، والنص ده انا هحطه له حطيته لهم في السقايه كده زي ما انتم شايفين. كل الحاجات دي بتقوي مناعه البط معانا وبتخليه ولا يكح ولا يعطس ولا وكمان علاج للبرد، وممكن نعملها لينا احنا للبشر يعني عادي. هي وصفة بسيطة وسهلة. هي عبارة عن ومش هتكلفنا 2 جنيه. هي ليمونتين، ويا ريت الليمون اللي هنعمله عليها يا ريت يكون ليمون اخضر مش ليمون اصفر. ليمونتين وقرنفل حوالي عن 10 فصوص قرنفل كده، وربطة بقدونس خضرة. الوصفة هي ربطة بقدونس خضرة وليمونتين و10 فصوص قرنفل. طب هنعمل هنمسك البقدونس ده نغسله غسلة مظبوطة وننضفه عشان لو في اي حاجة، وناخد ليمونة من الاتنين على ال10 فصوص قرنفل ونضرب نحطهم يغلوا كده على البوتاجاز، هما متغطيين غالية واحدة بس، ونطفي عليهم النار. طبعا الليمون هنقطعها قبل ما نحطها هي والخضار ياخدوا غلوة، ونسيبهم لما يبردوا، ونمسك الليمون بربطة البقدونس، الليمونة وربطة البقدونس وال10 فصوص قرنفل دول نضربهم بعد ما يبردوا في الخلاط وننعمهم ونصفيهم وناخد التصفية اللي هتطلع منهم. انا حطيتها على العلف اهو، ده كله بعد ما يبرد ونصفيهم هيبقوا بالشكل ده. والليمونة التانية نعصرها على المية بعد ما تبرد على العصير يعني. هي بتبقى كده شكلها كده صفرة كده. وبرطمان زي ده، البرطمان اللي هو بتاع العسل ده، انا حطيتها فيه وخدت نصها حطيتها في السقايه اللي انتوا شايفينها دي ليهم كده في فتره الصبحيه، والنص التاني انا حطه للطيور اللي اكبر منهم علشان احميهم من البرد ومن الفيروسات، ومش في بطه تتعب منه.
خصوصا ان احنا دخلنا على مرحلة الشتاء كده، فلازم نحمي طيورنا من الفيروسات ومن اي مرض من امراض الشتاء، وكلها حاجات بسيطة وسهلة ومن البيت، والحاجات دي موجودة يعني مش هنروح نشتريها، وأوفر لنا من الأدوية والبط. وبتكبر البط معانا وتخليه يجي كده عمره اليوم بيومين، وحاجات مش هتكلفنا 2 جنيه يعني، بوصفة بسيطة وسهلة. والبط هياكل منها طبعا ما بعد ما يخلص العلفة دي تماما، بنحط له العلف العادي اللي احنا بنحطه له، وممكن نعملها مرتين أو 3 في الأسبوع. يعني هي مفيدة وكويسة جدا للبط، وبتقوي مناعته من أي فيروس. ويا ريت لو عجبك الفيديو تعمليه لايك، وبحب أشكركم جدا جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.